فهمتوا. دابا في هاد الفقرة غنخدم معكم لينيرجي إلكتريك إي ماغازين، يعني الطاقة المخزونة في المكثف، الطاقة الكهربائية، يعني إنرجي إلكتريك إي ماغازين دون ان كوندونساتور. نحاول نكتبها لكم، نكتب لكم العنوان تاع الفقرة هادي. ها هي الطاقة المخزونة في المكثف بالفرنسي، يعني إنرجي إلكتريك. ها هي متفقين. إي ماغازين يعني الطاقة الكهربائية المخزونة et magazine dans le condensateur. Et magazine dans le condensateur. Ouais, et magazine dans le condensateur. دابا تصنتو، دابا l'énergie et magazine dans le condensateur. الطاقة المخزونة في المكثف. شنو غنقول لكم التعبير تاعها ديريكتوم؟ بغيتو البرهان غنحاول نديرو البرهان تاعو. انا غنحاول نكتب لكم العلاقة بصفة عامة. تصنتو دابا غنكتب لكم هاي العلاقة. كاينة او كتساوي واحد على جوج سي يو سي او كار. العلاقة هادي العلاقة العامة خاص تكون حافظها، خاص تكون علاقة تكون صارتة حافظها. دابا بعد ما نتوما نهار الحرام، نهار ولاد الحرام، نهار الوطن، اش كيقول لك؟ كيقول لك لي او ماكس، ولا كيقول استنتج تعبير او في الريجيم بيرمانونس، النظام الدائم. اش كتقول لك؟ اون سي كو او كتساوي واحد على جوج سي يو سي او كاري. اوريجين بيرمانونس يعني في النظام الدائم كتكتب لي اوريجين بيرمانونت اون، يعني في النظام الدائم. اش عندك في النظام الدائم؟ اش عندك في النظام الدائم؟ عندك يو سي كتكون هي او معروفه. اوريجين بيرمانونت يعني في النظام الدائم. يو سي كتساوي او، اذا او اش غتولي تساوي؟ واحد على جوج سي او كار. وصافي تلقيتي التعبير، وتلقيتي التعبير. متفقين. دابا بغيتي تلقى لي او ماكس. او ماكس كدير؟ او ماكس شحال كتكون كتساوي؟ هي واحد على جوج سي يو سي ماكس او كاري. يو سي ماكس او كاري شحال كتكون؟ يو سي ماكس او كاري يمكن كيكون يو سي تو ترقصو، يعني كتساوي صفر. يعني غنديرو تكون، غنديرو ولا غدير في النظام الدائم. يعني اوريجين بيرمانونت اون لدينا يو سي كتساوي يو سي ماكس كتساوي او. الوغ او ماكس كتساوي واحد على جوج سي او كار. صافي انت لقيتيها. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا بين هاد الاسئله اللي كيطرحوا غنتعقل. كيقولك حدد لي او التعبير ديال او، كيقول جبد لي التعبير ديال او ماكس، ولا كيقول جبد لي التعبير ديال او اوريجين بيرمانونت، يعني حدد لي التعبير او في النظام الدائم، ولا جبد لي او ماكس. كدير او كتساوي واحد يو سي او كار. العلاقه كتكتب لي اوريجين بيرمانونس اون يو سي كتساوي او، اذا او كتساوي واحد يو سي او كار وكتحسب. دابا قالك او ماكس غتكتب لي او ماكس كتساوي واحد يو سي ماكس او كار. في النظام الدائم لدينا يو سي كتكون يو سي ماكس كتساوي او، اذا او ماكس كتولي واحد يو سي او كار. صافي. دابا غنحاول ندوز لك واحد التعبير واحد اخر. اش كيقول لك؟ دابا مثلا كتكون عندك يو سي كتكون كتساوي لي او فاكتور دو ان موان اكسبونونسيال موان تي سير دو. كيجبد لي او بدلاله سي و او و تي و طو. اش كدير؟ كدير عندك او شحال كتساوي؟ هي واحد على جوج سي يو سي او كار. ولدينا كتكتب لي هاد العلاقه. يو سي شحال كتكون كتساوي عندك؟ هي او فاكتور دو ان موان اكسبونونسيال موان تي سير دو. كتكتب لي هادي كتكتب لي هاد الحلات. مثلا هو كيكون عندك الحل تاع المعادله التفاضليه، يكون عندك هذا حل تاع المعادله التفاضليه في الشحن. حل المعادله التفاضليه في الشحن يعني لا سوليسيون دي زيكواسيون ديفيرونسييل اون شارج. كيكون عندك هذا نهار الوطن.
انت كتشدو كتقولي لدينا او سي كتكون كتساوي هادي، كتقولي اذا او اش كتولي تساوي هي 1/2 سي او عامل لي 1 ناقص اكسبونسيال ناقص تي على طو او كاري، لحقاش عندي او سي او كاري، يعني اش كتولي تساوي 1/2 سي او او كاري عامل لي 1 ناقص اكسبونسيال ناقص تي على طو او كاري. صافي هادشي اللي كدير لك. بعض المرات كيف كتشوف هاد المرات كتكون او سي في التفريغ كتكون ديشارج كتكون كتساوي او ناقص تي على طو، هادي كيكون عندك كتكون عندك هادي كيكون جبد لي التعبير او بدلالة سي و او اوطو. اش كدير لي تا خويا؟ كنعرف بلي او كتساوي 1/2 سي او سي او كاري ياك، ولدينا او سي كتكتب ليه هاد التعبير اللي عندك او اكسبونسيال ناقص تي على طو، هادي اللي عندك. اذا او اش كتساوي هي 1/2 سي او اكسبونسيال ناقص تي على طو او كاري. اش كتكون كتساوي هي 1/2 سي او او كاري اكسبونسيال ناقص تي على طو او كاري. ايوا صافي هادشي اللي كدير فقط لا خير. صافي هما الاسئله اللي كيطرحوا متفقين. دابا هادو هما الاسئله اللي كيطرحوا كيقول جبد لي او في النظام الدائم ولا او ماكس ولا او بدلالة تي و او و سي. كيقول جبد لي تعبير الطاقه المخزونه في المكتب يعني او في النظام الدائم، ولا كيقول جبد لي او ماكس ولا كيقول جبد لي جبدها لي بدلالة او و تي اوطو. وانت كيكون عندك حسب السؤال السابق كيكون عندك هاد التعبير هذا ولا هاد التعبير هذا. هاد التعبير هذا كيكون عندك في الشحن في لا شارج، والتعبير هذا كيكون عندك في الديشارج في التفريغ. متفقين. دابا التعبير ديال او ها هو كاين عاوتاني واحد التعبير اخر شنو هي او شحال كتساوي 1/2 سي كدير كيو شحال كتساوي هي سي في سي او كار. جبد لي او سي او سي غتكون كتساوي هي كيو سير سي. هادي علاقة ماشي او كار. سمحوا لي كتعرفوا كيو كتساوي سي او سي، اذا او سي كتساوي كيو على سي ماشي هادي نعوضها هنا، اذا غتولي كيو على سي لو تو او كار. سي غطير مع سي يعني غتبقى 1/2 كيو او كاري على سي. كاين اللي ما غيفهمنيش هنا اش درت صنتو. هادي هي السي فاش كيو او كاري على سي او كاري، فرقت هادو سي غطير مع سي يعني غتبقى 1/2 كيو او كاري على سي. صافي ها هو التعبير ديال او. هادي الا كانت عندك التعبير ديال لا شارج كيو كتساوي كيو ماكس فاكتور دو 1 موان اكسبونسيال موان تي سور طو، وكتجبد ليا او بدلالة كيو ماكس و تي اوطو و سي. هادي في حالة الشحن، في حالة الشحن لا شارج. دابا في حالة ديشارج كتكون كيو كتساوي كيو زيرو اكسبونسيال ناقص تي على طو. كتشد هادي كتعوض هاد. ركزوا معايا دابا الا قال لك دابا الا قالك جبت الا كان عندك في الوطن الا كانت عندك الشحنه كيو ما كانش عندك او سي كانت خدام بالشحنه كيو، قالك جبد لي التعبير او بدلاله كيو ماكس و تي و طو، يعني غتخدم به. الا كان عندك الشارج الشحن، الا كان عندك دابا التفريغ غيقول جبد لي او بدلاله كيو زيرو و تي و طو و سي. ولكن نسيت واحد القضيه، راه كيو ماكس راه هي سي في او و كيو زيرو راه هي سي في او. ما تنساوش هادو. صافي نهار الوطن الا كان عاطيك نهار الوطن الا كنتي خدام بالمعادله التفاضليه ديال كيو يعني كنتي خدام بايكواسيون ديفيرونسيال دو كيو و كي نهار الوطن الا كنتي خدام بايكواسيون ديفيرونسيال دو كيو. متفقين. في الشحن دابا ها هو الحل تاعها. الا كنتي خدام في التفريغ ها هو الحل تاعها. متفقين. اش كدير انت نهار الامتحان الوطني؟ نهار الامتحان الوطني اش كدير؟ ركزوا معايا. كيوجد لي او بدلاله كيو ماكس تي اوطو و سي. اش كدير لي؟ عندك الشحن كتقول لي عندي او كتساوي ولدينا كيو كتساوي كيو ماكس عامل لي 1 ناقص اكسبونسيال ناقص تي لا طو. اذا او
شحال غتولي تساوي؟ سنتولي هي 1/2. هاي 1/2. كي هي هادي كي ماكس، هادي في الشحن عامل لي 1 ناقص اكسبونسيوس ناقص تي على طو الكل او كاري على سي. هادي شحال هادي؟ هي 1/2 كي ماكس او كاري عامل لي 1 ناقص اكسبونسيال ناقص تي على طو او كاري على سي. كي ماكس شحال كي ماكس قلنا هي سي في او. هاي كي ماكس هي سي في او، يعني اش غتولي او كتساوي؟ غتولي كتساوي 1/2 واش تصنت علاش؟ هاي 1/2 فاش كي ماكس غنعوض باش سي في او، يعني سي في او او كاري على سي فاكتور دو 1 موان اكسبونسيال ناقص تي على طو او كاري. هانتوما هاي عباد الله يدرك عليكم. هاي شوف كي ماكس عوضت بالسي في او، متفقين؟ هادي او كاري متفقين. دابا سي في او كاري بحال خليتها هي 1/2 فوا سي او كاري او كاري، ياك؟ عامل لي 1 ناقص اكسبونسيال ناقص تي على طو او كاري على سي غتختزل مع سي، يعني غتبقى 1/2 سي او كاري عامل لي 1 ناقص اكسبونسيال ناقص تي على طو او كاري. ها هو التعبير. هادي اللي قالك او بدلاله سي و او و تي و طو، هادي راه او كاري، هادي تي على طو. متفقين؟ دابا مثلا هادشي في الشحن. دابا الا كان عندك في التفريغ كي باش غتعوضها؟ هاي كي زيرو اكسبونسيال اس ناقص تي على طو، ياك نعوضو بنات، نعوضو. ركزوا معايا صح الصبوره باش نعوضو. كي نعوضو بهاد شحال تولي تساوي؟ هي 1/2 فاش كي زيرو اكسبونسيال اس ناقص تي على طو او كاري على سي. هادي شحال هادي؟ هي 1/2 كي زيرو او كاري اكسبونسيال ناقص تي على طو او كاري على سي. دابا هاد كي زيرو او كاري غنعوضها بالسي في او، يعني غتجيني 1/2 فوا سي في او لو تو او كاري اكسبونسيال ناقص تي على طو او كاري على سي. دابا هادي اش غتولي؟ هادي هادي هي او شحال تولي تساوي؟ هي 1/2 فاش؟ ركزوا معايا مزيان دابا هنا. سي او كاري او كاري اكسبونسيال ناقص تي على طو او كاري على سي. سي غتختزل مع سي غتبقى 1/2 سي او كاري اكسبونسيال موان تي سور طو او كاري. هانا لقيتها. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين صافي. دابا الا كان عاطيك الشحنة المنحنى تاع الشحنة وقال لك جبد لي او في النظام الدائم ولا او ماكس. او ماكس في هاد الحالة شحال؟ في هاد الحالة او ماكس غنشرح لك او ماكس. صنتو دابا الا كان عاطيك المنحنى ديال كي وقال لك جبد لي او ماكس، اش غدير ليها خويا؟ غتولي كنعرف بلي او ماكس اش كتكون كتساوي؟ شحال كتكون كتساوي؟ هي 1/2. ركزوا معايا هاي كي ماكس او كاري على سي. كي ماكس شحال هادي كي ماكس؟ دخلت هنا الماكس هنا ماكس. كي ماكس هي سي في او، نعوض هنا هنا تولي 1/2 فاش سي في او او كاري على سي، يعني كتساوي 1/2 سي او كاري او كاري على سي، ولا لا؟ يعني اش كتساوي؟ 1/2 سي او كاري. وانت لقيتيها او ماكس. كيما يقولك او ماكس ولا او في النظام الدائم. متفقين ولا لا؟ اوريجين بيرمانون. متفقين. دابا غادي يكون اخر علاقه. دابا كيف شفتوا في هاد الحاله
احنا في هاد الحال حنا وصلنا للعلاقة الأولى هاي أطروف. العلاقة الثانية هاي أو كتساوي 1/2 كي أو كاري على سي. العلاقة الثانية. العلاقة الثالثة نجبدو من هنا نجبدو السي، يعني السي غتولي تساوي أو سي على كيو، وهادي نرومبلاصي هنا، يعني اش تولي؟ غتولي أو شحال كتساوي أو. ركزو معايا دابا كلشي كيعرف كيكون كيو كتساوي سي أو سي. جبد لي السي من هنا، سي اش كتساوي؟ هي كيو على أو سي. شد لي هاد كيو على سي عوض هنا، يعني تولي 1/2 فاكتور دو كيو على أو سي فوا أو سي أو كاري، ولا لا؟ عوضتي السي بكيو على سي، هاد السي عوضتيها بكيو على سي، أو سي غتختزل مع أو سي، يعني غتبقى كتساوي 1/2 كيو أو سي. العلاقة الثالثة هي المهم. بهاد الحصة غنكون اكتفيت معكم بهاد القدر هذا. في الحصة المقبلة ان شاء الله غنحاول ندوز لكم بعض التمارين ديال ار سي، ومورا ندوزو الار ال، ومورا ندوزو الار اس ان شاء الله. والمات تا هو اللي غنخدمو معاكم. كونوا هانين ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.